لتقلي في حيايا هون. من اول حيه. والله صرت اخاف. هلا والله guys، كيفكم؟ شو الاخبار؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم معانا الشباب ونحن حاليا اليوم وين موجودين؟ بسوريا، في غابة موجودة بسوريا. وين الغابة؟ الله اعلم، ما حدا بيعرف غير هالشب. لابس اخضر كمان. شجرة. عندك كاميرا، عندك فيكم تنزلوا نزول، فيكم تطلعوا طلوع، و bye بقى. okay so اليوم نحن حنضل لبالليل بالغابة، يعني حنضل تقريبا خلينا فينا نقول يوم كامل معبح يعني. نشوف. انت حالف انه تعلقني بحية يعني؟ حياة ما فيها شيء، عادية ما بتأثر يعني. so في عندنا بنات بس عاملين fashionistas هنيك قاعدين بيصوروا، برهم معاهم، برهم وين ما في بنات بتلاقيه واقف. okay so اليوم نحن حنضل تقريبا بالغابة ليوم كامل، حنشوف شو بيصير معنا، ما بنعرف ولا شيء. نحن موجود هون، حنحاول نختار مكان نقعد فيه وناكل ونضل، ان شاء الله ما يطلع لنا شيء ضبع او شيء حي. فوت حمام. الشجر هون يا زلمة، فوت حمام. طيب هون آية، معنا آية. مرحبا، كيفك؟ شو اخبارك؟ كيف صحتك؟ في حدا هون شي مرة عضته حية؟ ايه كثير. الحمد لله. الحمد لله، الحمد لله. تيجي نتجوز بالسر. هلا تيجي اهلك ما يدرون، تيجي ناخذ بيت بعيد. انا شايف نمل بحياتي، بس هذا مش نمل، هذا ديناصور. ليك النملة اكبر. والله عادي يكونوا بيسموه هدول. يلعن شكلك. okay نحن بدنا نبلش نخاف النمل من اولتها، لا هاي مصيبة. شوف ال view مبدئيا ما مبين ولا بيت ولا اي شيء في الحياة. المهم الاولى انه نلاقي مكان نقعد فيه. حسبي الله ونعم الوكيل. okay معنا هون حلا، حلا كثير بتحب الكلاب، الصحبة مع الكلاب، بس جيب لك كلب شوف وين بتصير سريع. هون عندنا آية. هلا والله، اكثر وحده بتحكي بالقعده. وهون عندنا آية كمان. شو؟ يلا شعلت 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 تليفون، شعلت تليفوني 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 تليفوني. العن ابو تليفونك. دخلت شوكي بأفاي افاي. لا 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 لا، حدا يشيلني، انا في شوك دخلوا بظهري واماكن ثانية مش حقولها. في مثل بيقول لك شوك وحنين وقلبي منين. يلا قوم. نمل نمل قوم قوم قوم. خلص اتركوا اتركوا اتركوا. خلي خلي، اهم شيء اهم شيء اخذت تليفوني خلص. نحن عم نمشي جد اكتشفنا طريق حلو. شوف تنزل كفو والله كفو كفو نروح. يلا نحن ما بنعرف شو في تحت، صح ولا لا؟ ما بنعرف. وهو نزول كفو نركض مش مش. لك شو ركض؟ ركض لك يا حمار، شو ركض؟ 400,000 شوكة، ركض 500,000 شوكة. انا ان 1800. ركض ركض. اي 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 وحياة الله شوك. اصبر اصبر، في شوكة دخلت رجلي، في شوكة دخلت رجلي. stop stop، انا انا فشخت شوك. شو شو oh shit، نحن جد مش عارفين كيف نرجع. ها يلا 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 على صوت، نرجع على الاصوات. عيسى مبدئيا عم بيقول انا شو جابني لهون؟ عايش. شو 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 صار لك؟ خلص روحوا روحوا كملوا. شو بك؟ ورجيني شو بك. خلص روحوا كملوا، ورجيني شو بك. oh shit والله والله كملوا بدوني. نكمل والله نكمل، كملوا بدوني والله نكمل غير بدونك. okay كمل بدونه، كمل بدونه، نحن اصلا ما كان بدنا اياه. اوف ليك وحياة الله في شيء عصبي هون. اصبر اصبر، روح تصير سبايدر مان والله. شفتها؟ ايوه ايوه شوك شوك شوك. شو؟ لا لا امسك امسك امسك. غس غس غس. يا شو شو؟ ديناصور. bro هدول تبعت الجبل بيسمموا. ها؟ ايش؟ ايش؟ شو صار معك انت بالعملية تبعك؟ انا لسه اصبر شو؟ تيت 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 تيت. وترت يا حبيبي، وترتني. بيموت بيموت اذا وقفت. اسمع صار مشكلة. شو؟ شلتها من كسرت. والله؟ والله حموت. تيت تيت. خلص خلصنا. والله نجحت؟ لا بس خلص. على الفاضي حبيبي. ما نجحت ما نجحت، الله معك. ما نجحت العملية؟ ما نجحت، الله معك. هي غرفة العمليات هون، مشفى الغابة. حبيبي في 400,000 شوكة بإجري، بس هي بده يشيلها. تيت تيت. إذا صار برد شو نعمل؟ ولا شيء، بدنا نولع حطب. طب ممكن بس نلاقي حطب قبل ما يصير الليل لو سمحتوا؟ شباب اعتقد انه لقيت مكان للقعدة هون. تعال شوف ما احلى هيك شغل الغابات، يعني لازم تدور على حطب وتولع. في الغابة قانون يسري في كل مكان. حلو. قانون البشر ونسوه الآن. ساعد غيرك لو تدري. لا والله كتر خيرك. ما أجمل أن تحيا بالأرض بلا نكران. موكلي لا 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 موكلي. موكلي ولاي لا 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 موكلي موكلي. bro هي ما راح تعطينا خطيبتك انت، ايش في؟ مش حنزرع بوكيه ورد. لك انت قدران يا محمد، يا محمد والله ما بحثك عليها والله. يا انا بدي مر، بدي مر مر. يلا حاولوا شباب، يلا ينتقم منه. يا يا حبيب. يلا حساعدك حساعدك ساعدك حمودي، حساعدك يلا حساعدك. جايب شو؟ جايب ورد لحبيبتك انت؟ ايه يا bro انت single، انت بعمرك ما حترتبط. والله ارتبط يا كلب. والله بورجيك مين انا يا حيوان يا صرماي. انا بورجيك guys، لقينا حطب، بس احزروا شو ضيعنا مكاننا اللي كنا فيه. قلت لكم حطب شباب. لا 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 الكاميرا الكاميرا الكاميرا، عيني عيني. طيب عيني عيني رمشي ولا عيني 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 رمشوا منى عيني. يا شباب من وين الطريق؟ من هون كلنا هوا. هيا الى العمر. شباب نحن حنولع حطب، شو حنستفاد؟ لا اكل لا شرب لا مي، ما حدا جاب لي مي. انا حموت عطش. okay guys، so حاليا باقي تقريبا شي 10 دقائق وبتعتم. شوف كيف الاجواء. so عملنا هاي هون، هلا حنولعها. طيب انت صدت الارنب اللي قلت لك عليه؟ الارنب اللي مشي من هون صدته ولا لا؟ صدته. صوت الهواء يبكينا، صوت ربابة بكينا. ايوه اوه لك يا ابو الربابة. مولع الغابة شالت شالت يا خوفي تولع عن جد. بسرعة بسرعة هات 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 ولع ولع. Happy birthday to you. Cha cha cha. Happy birthday to you. Cha cha cha. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. لا يا حمار. قالوا له لنبيل شعيل. ما شعر. يا رب ما تجيب العيد. جاب العيد. هي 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 حتحرقنا يا بني ادم. يا صاحب الفكرة الجهنمية انت، جبتنا على الغابة وبدك قعدنا يوم كامل، الاكل وين؟ حضرتك ما تجيب اكل؟ المي وين؟ انا امك؟ لا. انا ابوك؟ لا. ما دخلني فيك. يعني هو نقعد 24 ساعة بالغابة بدون اكل ومي، هذا ال challenge. يعني نيجي نموت يعني؟ لا، بدك تكون قد حالك. بدك تكون زلمة. مثلا. زلمة ما بياكل 24 ساعة، هي الزلمة. بعتقد اني تعلمت درس كثير منيح، انه هالمعفن غيث ما نرد عليه ابدا. ان شاء الله جابرني اقعد بلا اكل 24 ساعة، بلا مي 24 ساعة، بلا تليفون 24 ساعة. بالضبط، تليفونك بايدك. طب تليفوني بدون انترنت شو اسوي فيه؟ صح، انا هلا برن تليفون. اسمع صوت الهوا كيف. والله فكرته صوت صرصور. هذا الصوت كان منك انت؟ يا حيوان انا عشت الدور، الله لا يوفقك. عشت الدور؟ انا مش مسلسل حبيبي، ايش في؟ والله العظيم شيء بزعل يا اخي. انت زعلان مني، الله منك سئلان عني، لو تعرف بس اني بعدك رح اموت، قلبي تعبان بدو تبقى على طول حدو، قلبي إلك ردو انت ومبسوط، تنساني انا ما بنساك، تهجرني وانا بدي اياك، يا حبيبي تعال على قلبي تعال، انا ما بدي عمري بلا. يلعن ام السين ما احلاه. ليش دخل السين؟ لا انا بجرب سكة جديدة، لا بحب في المزيكا. كيف بدنا نطلع فوق بهالاتمه؟ بالاسانسير. ما حنطلع، مين قال لك حنطلع اليوم؟ مش اليوم؟ بكره لما يطلع الضوء. شو عن جد 24 ساعة عم تحكي؟ والله جد عم تحكي 24 ساعة؟ ولا يعني جايبين، نحن جايين من دبي عشان نقعد 24 ساعة. لا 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 انا بدي انسحب، sorry. انسحب. ضرب السد ما يرد. يلا روح روح نقلع. ان شاء الله بتقلع. ان شاء الله النمل ياكلك. انا خلص كمان بدي اروح عند خطيبتي. روح الله معك. يلا من وين؟ من هون نفس الطريق. لا لا غلط، لا هذا طريق عمار، انت من هون. هربان من خطيبته. مسيطرة. اوشك مسطرة. عتمت الدنيا والحمد لله فشلت الخطة يعني. طفى النار قبل ما تعتم. اللي بيمسكه اول واحد لازم يضل لحاله بالغابة، تمام؟ تمام. okay، انا حد لل10، بعدين حامسك واحد منكم، اللي بيمسكه اول واحد okay حيضل بالغابة لحاله. 1 2 3 4 5 9 10. انا حفتح. انا نسيت انه حضل لحالي. كل الشباب طلعوا اصلا وانا ضليت لحالي والله جد. شباب بسم الله. سمحت، شفت الشباب اللي هون فوق؟ okay تعال هون بعد. ايش قرد ولا شو؟ انا بالكم شو الموضوع. عمار كان خايف يفوت يتخبى بين الشجر لانه بيخاف، عم يتخبى على الشارع، تخبيت على الممر. ها خايف والله. احسن. شو في؟ ايش في؟ عمار بيت. bye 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 bye. كان حيلبس هذا. ايش فيه؟ مسكوك يا حبيبي. مشوك مشو. انا طالع والله طالع اول واحد. والله كفو رفقاتي قسما بالله انا ما شفت فيكم. مهما كان ومهما صار حنتركك يعني، هذا القدر ارضى فيه. يلا بو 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 والله ليك الامان، الامان جد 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 جد. خلاص احنا عملناها تحدي. okay انت حتضل هون ونحن حنطلع. okay طب بس حطوني بمنطقة هيك. هاي النار هونيك مبدئيا. طب بس وصلونا على النار. ليك ليك وين والله مدواي. نمشي نحن نطلع. يلا bye. نحن خلص يعني ضلينا بالغابه وخلص يعني. okay guys، لهون نكون خلصنا الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم. طبعا الغابة اكيد عتمة يعني ما في اضاءه، بس انه جد بتخوف. لما راح الشباب وتخبوا انا ضليت لحالي، جد كان خوف. مبدئيا شغل فلاش بشوف لما طفيه ولا اي شيء، اقسم بالله رعب. so طلعنا نحن، خلينا عمار شوي تحت okay، بعدين خلينا يطلع لان اصلا هو بخاف من خياله. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. I love you guys، بشوفكم في فيديو جديد. سلام. Last year I